Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin. Donc on va faire la reproduction chez les végétaux tronc commun scientifique. Donc نحن نعلم أن النباتات كما الحيوانات لضمان استمرارية أصنافها يعني تتوالد. Donc la reproduction chez les végétaux. Donc la reproduction, la définition, on va la reproduction. Donc la reproduction est l'ensemble des processus par lesquels une espèce se perpétue en donnant naissance à un ou plusieurs individus. Ça veut dire يعني عن طريق التوالد تضمن الكائنات الحية استمراريتها. Donc pour assurer leur continuité, donc les êtres vivants recourent à la reproduction. Donc on a deux types de reproduction. يعني نوعين من التوالد. كاين la reproduction sexuée et la reproduction asexuée. Donc بالنسبة la reproduction asexuée هي c'est une multiplication végétative. Donc هو واحد التكاثر خضري. Donc تا هو qui correspond يعني à la capacité d'un organisme vivant de se multiplier seul. Donc هنا كيؤدي لنا حتى هو كيؤدي لتكاثر الصنف، ولكن هنا بدون تدخل الامشاج، يعني الامشاج الذكريه والانثويه. حنا كنعرفوا بان التوالد الجنسي هو التحام بين مشيج ذكري وانثوي. دونك هنا في هاد لا ريبرودكسيون اسيكسيوي، دونك هنايا ما كتكونش عندنا ديك الامشاج يعني الذكريه والانثويه. فيها حتى هي ثلاثه الانواع، فيها الماركوطاج والبوتيغاج والغريفاج. هذا حتى هو درس ان شاء الله الا كنتو غتوصلوا له. إلا وصلتوا له راكم غادي ديروه درس لا ريبرودكسيون اسيكسيوي، ضروري ما نشيروا لها، لان التوالد فيه لا ريبرودكسيون سيكسيوي اي لا ريبرودكسيون اسيكسيوي. دابا حنا الدرس ديالنا عندنا لا ريبرودكسيون سيكسيوي شي لي فيجيتو. دونك لا ريبرودكسيون سيكسيوي، دونك هنا سي لا نيسونس دان نوفو انديفيدي ا بارتير دو دو انديفيدي. يعني خصنا يكونوا هنا ضروري في لا ريبرودكسيون، يعني هنا التوالد الجنسي. قبل كنا كنهضروا على التوالد اللا جنسي وهذا التوالد الجنسي. دونك التوالد الجنسي هنا الفرق بينه وبين التوالد اللا جنسي، هنا ضروري يكونوا عندنا دو انديفيدي مال اي فيميل. هذوك لي دو انديفيدي مال اي فيميل كيعطيونا دي غاميت مال، اي لانديفيدي مال كيعطينا دي غاميت مال، لانديفيدي فيميل كيعطينا دي غاميت فيميل. دونك هو هنايا دونك هنا هي سي لا نيسونس دان نوفو انديفيدي ا بارتير دو دو انديفيدي دو لا ميم اسبيس كيكونوا دو لا ميم اسبيس مي دو سكس. هنا لو سكس كيكون ديفيرون ولا اوبوزي. دونك مال كي برودوي لي غاميت مال اي فيميل كي برودوي دي غاميت فيميل. دونك اون ان انديفيدي مال كيعطينا دي غاميت مال، individu femelle كيعطينا دي غاميت فيميل. دونك لينيون دو سو دو غاميت ولا لا فيزيون دو سو دو غاميت كتعطينا هي لا فيكونداسيون، الاخصاب. هذا المشيج الذكري المشيج الانثوي. هنا الاخصاب اللي هي لا فيكونداسيون ولا الالتحام، يعني المشيج الذكري مع الانثوي كيعطينا البيضه. والبيضه كنعرفوا بان البيضه هي انطلاق، هو لو ديبار دان نوفيل ولا ان نوفو انديفيدي. Donc pour étudier donc la reproduction chez les végétaux, on doit avoir une idée sur la classification de ces végétaux qu'on va étudier, donc la reproduction chez eux. دونك حنا عندنا كما الحيوانات، دونك حتى في الحيوانات كتبقى التوالد عند الفقاريات، ماشي هو التوالد عند الفقاريات. مثلا الطيور، مثلا التوالد عند الطيور ليس هو التوالد عند الضفدعيات، ليس هو التوالد عند الانسان، يعني هناك اختلاف. كذلك عند النباتات، يعني شحال ما كانت عندنا الاختلاف في الاصناف كتكون عندنا حتى الاختلاف في التوالد. دونك هنا بالنسبه لي فيجيتو، دابا هنا عندنا بالنسبه لي فيجيتو حنا كذلك في الحيوانات عندنا مملكه الحيوان، حتى في النباتات كاينه مملكه النبات لو غاني فيجيتال، كاين لو غاني انيمال، كاين عندنا لو غاني فيجيتال. دونك لو غاني فيجيتال مثلا possède des fleurs et des graines. دونك هنا هادي لي كريتير، هنا باش هنا كاين بزاف لي كريتير اللي كنديروا اللي selon ces critères كنديروا لا كلاسيفيكاسيون دي فيجيتو. دونك سا ديبون. هنا دابا هنا بالنسبه لهادو، بالنسبه هنا درنا لا غرين، لا بريزونس دو غرين ولا لي فلور ا غرين، لي بلانت ا فلور ولا لي بلانت ا غرين. وكاين لي بلانت كي هنا ne possède jamais ني هنايا ني فلور ني غرين. دونك بالنسبه لي فيجيتو، دونك هنا كاين دي فيجيتو كي بوسيد دي فلور اي دي غرين، يعني لي بلانت ا فلور. هنا كنسميهم نباتات الزهريه. هاد النباتات الزهريه السبرماتوفيت ولا لي سبرمافيت، دونك هما النباتات الزهريه اللي عندهم الزهور.
دونك هاد النباتات الزهريه حتى هي اللي فيها اللي هما سون بروتيكسيون دي غرين، اللي هما عاريات البذور، كنسميهم عاريات البذور اللي هما لي جيمنوسبيرم. وكاين عندنا افيك بروتيكسيون دي غرين اللي هما لي زونجيوسبيرم. دونك هنايا كاسيات البذور، هادو لي جيمنوسبيرم هما عاريات البذور اللي هما الصنوبريات، وهنا كاسيات البذور اللي هما لي زونجيوسبيرم. لي زونجيوسبيرم عاود لي زونجيوسبيرم تا هما فيهم دو سيب ديفيزيون، كنلقاو فيهم لي ديكوتيليدون اي لي مونوكوتيليدون. دونك هنا لي جيمنوسبيرم لي زونجيوسبيرم هادو هما نباتات زهريه اللي كيبورطيو لنا دي غرين. غير بالنسبه لي جيمنوسبيرم هما عاريات البذور، وبالنسبه لي زونجيوسبيرم هما كاسيات البذور. يعني انا حيت غادي نقراو التوالد عندهم خصكم بعدا تعرفوا. مثلا حنا كنهضروا على لي زونجيوسبيرم تعرفوا بانهم نباتات زهريه وهي كاسيات البذور. ومن عاود ندرسوا مثلا التوالد عند لي جيمنوسبيرم غادي نعرفوا باننا حنا كنهضروا في واحد النباتات اللي هي عندها لا غرين ولكن هما عاريات البذور. علاش كنقولوا عاريات البذور؟ لان لي غرين كيتلاحوا هكا في لا ناتور. اون فوا لا غرين كتوجد كتلاح في لا ناتور، كتلاح في التربه، ماشي بحال هادو اللي كيكونوا كاسيات البذور. لا غرين كتكون لداخل، كتكون يعني الى بروتيجي، لا غرين كتكون بروتيجي. هنا على داكشي كنقولوا افيك بروتيكسيون دي غرين. كذلك عندنا في لي فيجيتو عندنا ne possède jamais de fleurs ni de graines. كاين واحد النباتات اللي ما فيهم لا زهريه، كنسميوها نباتات لا زهريه، ما فيهاش لا غرين البذور. لا غرين هما البذور، دونك ما فيهمش لا غرين وما فيهمش لي فلور. دونك هذا كنسميهم بلونت سون فلور. دونك هما النباتات اللا زهريه. هاد النباتات اللا زهريه حتى هي على تور حتى هي فيها دي ديفيزيون. بحال مثلا هذا عندنا فيها حتى هي جوج انواع. كاين اللي كتبوسيدي كاين دي بلونت هما نباتات لا زهريه بلونت سون فلور بوسيدون دي تيج اي دي فوي. فيهم لا تيج، فيهم الساق والاوراق. دونك بحالاش كاين بوسيد دي راسين اللي هما لي كريبتوغام. لي كريبتوغام كنقصدوا بها النباتات اللي عندها لي زورغان سيكسويي كاشي، كتكون عندها لي زورغان سيكسويي كاشي. بحالاش لي بتيريدوفيت اللي هما لي فوجير. لي فوجير سو سون دي بتيريدوفيت. هادو كاملين نديروا التوالد عندهم ان شاء الله، نديروا الدراسه ديال التوالد كاع عند هاد انواع النباتات. دونك حنا عندنا لي كريبتوغام اللي هما لي بتيريدوفيت. وكاين في هاد لي بوسيد دي تيج اي دي فوي، كاين عاود كي نو بوسيد با دو راسين اللي هما لي موس لي بغيوفيت. هاد لي موس لي بغيوفيت هادو سو سون دي بلونط يعني قدامين بزاف. دونك بحالاش بحال طورتيلا. دونك هنا هاد لي فوجير هذا ليكزامبل نتاع لي كريبتوغام اللي هما لي بتيريدوفيت. لي بتيريدوفيت اللي هما لي فوجير، وطورتيلا اللي هما لي بغيوفيت. هذا يعني اكزامبل. طورتيلا سي ان اكزامبل دي بغيوفيت ولا لي موس. دونك بالنسبه هاد اللي كي نبوسيد جامي دو فلور ني دو غرين، كاين قلنا بلونت سون فلور. هادو يبوسيد قلنا دي تيج اي دي فوي. هادو نبوسيد ني تيج ني راسين. عاود كذلك حتى هي قلنا فيها جوج تاع لي ديفيزيون. هادو كي نبوسيد ني تيج ني راسين اكزامبل هما لي بلونط اكواتيك اي كلوروفيليان فيرت. كاين هاد لي بلونط اكواتيك اللي كنهضروا حنا هنا على الطحالب، لي زالغ. الطحالب هما سو سون دي بلونط اكواتيك، اما كتكون مارين ولا ديلسيكول على حساب. دونك هنا ماشي ما فيهمش غير لي زالغ فيرت. الطحالب ما فيهمش غير لي زالغ فيرت. دونك الطحالب الخضراء فيهم لي فيوفيسي، فيهم لي كلوروفيسي اللي هما الطحالب الخضراء، وفيهم لي فيوفيسي اللي هما قلنا لي زالغ بغين، وفيهم لي غودوفيسي اللي هما الطحالب الحمراء. هادو كاملين كيدخلوا في الطحالب. كاين كذلك لي ليكان اللي هما ان اسوسياسيون، راكم الاشانات راه تكون لي ليكان تا هما. لي ليكان هما هي واحد لاسوسياسيون اونتر شامبينيون اي لي زالغ. عندنا كذلك لي فيجيتو فيهم كونستيتيي دين سول سيلي. كاين لي فيجيتو اللي كيسون كونستيتيي كوم لي زانيمو، حتى لي زانيمو كاين لي اني سيلولار. دونك حتى في لي فيجيتو كاين لي اني سيلولار. دونك هما لي بلونط اني سيلولار اللي هما هاهي نباتات وحيده الخليه. دونك اكزامبل اوغلين. دونك هذه هي لا كلي دو لا كلاسيفيكاسيون دي فيجيتو. باش يسهل علينا من نكونوا كنقراو لي زونجيوسبيرم تكون ديجا عندنا واحد الفكره على واش تا هما لي زونجيوسبيرم. يعني هما مثلا كاسيات البذور الى غير ذلك. دونك pour étudier la reproduction chez les angiospermes، دونك غادي نبداو بلي زونجيوسبيرم اللي هما قلنا كاسيات البذور.
Donc, pour étudier la reproduction chez les angiospermes, on doit étudier la fleur. Parce que la fleur, هما نباتات اللي أنا les angiospermes هما نباتات زهرية كاسيات البذور. هاد البذور فين كتكون عندنا يعني لي زاباراي ريبرودكتور نتاعهم فين كيكونوا عندنا في لا فلور. دونك لا فلور هي اللي كتبورت لنا لي زاباراي ريبرودكتور يعني مال ولا femelle. Parfois ça dépend. Parfois كتكون la fleur il porte les organes reproducteurs mâles et femelles à la fois كنسميوها une fleur hermaphrodite. Parfois هذه bisexuée ça veut dire. إلا كانت la fleur porte seulement les organes mâles كنقولوا une fleur unisexuée. إما كتكون mâle ولا كتكون femelle. Donc هنا donc pour étudier la reproduction donc chez les angiospermes اللي هما هادو. Donc, on doit avoir une idée sur l'organisation de la fleur. Donc, une fleur, une coupe longitudinale de la fleur d'angiosperme. C'est une coupe longitudinale de la fleur d'une fleur d'angiosperme. Donc, il faut avoir une idée sur les pièces, les pièces florales. Donc, on a les sépales. هذا لو ريسبتاكل. هنا عندنا لي سيبال هادو لي بيتال هاهما هاد الاوراق اللي كتشوف اللي كيكونوا ملونين بالاحمر بالخضر. دونك هما لي بيتال. هذا هو لوفر كي بورت لي زوفيل. هنا عندي لو ستيل وهنا عندي لو ستيغمات. دونك لو ستيغمات لو ستيل اي لوفر هما لو بيستيل ولا لو جينوسي. دونك لو بيستيل ولا لو جينوسي انتبهوا معايا جيدا حيت هاد لي بياس فلورال كيطيحوا في لي زيكزامان شفتهم وعاود شفتهم. يعني هذا لو بيستيل قلنا ولا لو جينوسي هو لاباراي ريبرودكتور فيميل. دونك غادي نجيو لاباراي ريبرودكتور مال اللي هو لونتير اي لو فيلي. هذا لونتير هما هادو هاد لونتير هما اللي كيكونوا فيهم لي ساك بولينيك. وهذوك لي ساك بولينيك هما اللي كيكونوا فيهم لي غران دو بولان. دونك هنا عندي لونتير هنا عندي لو فيلي هو هذا لو فيلي. دونك هاد اونتير بليس لو فيلي هما كيعطيونا ليطامين الاسديه. دونك لونتير بليس لو فيلي كيعطينا ليطامين وهاد ليطامين هو لاباراي ريبرودكتور مال. دونك هادو هما اللي عندنا ليطامين اي لو بيستيل هادو هما لي زاباراي ريبرودكتور كي بارتيسيب à la reproduction. بالنسبة les sépales et les pétales هادو ce sont des pièces florales stériles. يعني كنقصدوا بها كنقصدوا بها يعني ما كتشاركناش في التوالد. هادو ستيريل وها هما اللي qui participent في la reproduction هما le pistil et les tamines. Donc حنا غادي نشوفوا l'organisation. Donc décrire l'organisation de la fleur. Donc la fleur des angiospermes est généralement composée de 4 verticelles, la couronne de pièces florales. Donc les pièces florales واش هما les sépales اللي قلنا هما هادو. les sépales les pétales هما هادو اللي فوق منهم. دونك لي زيتامين قلنا هما هادو اونتير بليس لو فيلي قلنا هو ليطامين. قالك ils sont reliés au réceptacle هو هذا لو réceptacle. Donc ils sont reliés l'extrémité élargie du pédoncule qui relie la fleur à la tige. انا كنشرحوا لكم واش هو هذا لو réceptacle. Donc بالنسبه لي زيتامين et le pistil قلنا les étamines et le pistil donc sont les pièces reproductrices. يعني هما الأعضاء يعني اللي كتناسلية. Tandis que les sépales et les pétales sont les pièces stériles. Stériles كنقصدوا بها يعني qui ne participent pas à la reproduction. ما كتشاركناش في التوالد. Donc les sépales قلنا sont les pièces florales qui ressemblent le plus à des feuilles. يعني كتشبه لنا الأوراق في اللون ديالها خضراء. Les pétales sont généralement plus vivement colorés كتكون كولوري ملونة. كاين l'ensemble des étamines qui forment l'androcée الجهاز التناسلي الذكري. ou le gynocée ou pistil est constitué par l'ensemble des carpelles. Donc هنا عندي un diagramme floral. Donc qu'est-ce qu'un diagramme floral? Donc c'est une représentation schématique de l'organisation des pièces florales. هذا كيعطينا واحد ليدي
واحد لا ريبريزونطاسيون شيماتيك تاع دي بياس فلورال. هاد لي دياغرام فلورو كيطيحوا في لي زيكزامان، ردوا بالكم وانتبهوا معايا. دونك بالنسبه هذا سي دياغرام فلورال. هاد لو دياغرام فلورال قلنا سيتي ان ريبريزونطاسيون شيماتيك ديالاش ديال لي بياس فلورال. بحال مثلا هنا عندي لي سيبال، حسبوا معايا لي سيبال، ها حنا درناهم هادو اللي بلون الاخضر، كنتمنى يكون باين واضح. دونك هنا عندي لي سيبال، ها هو عندي 4. هاد الزهره هذه فيها 4 سيبال، حسبوا معايا 1 2 3 و 4. هما كاتبينها هنا، هذه لا فورميل فلورال، هذه اللي تحت لا فورميل فلورال راني شفتها في الامتحانات، ردوا بالكم ونيت كطيح. دونك هذه هي لا فورميل فلورال. دونك هنا عندي 4 سيبال، حسبنا لقينا 4 سيبال، كنكتبوا 4 سيبال، اس يعني سيبال. بالنسبه لي بيتال هما هادو اللي موراها، لان لي سيبال هما الاولى كيكونوا، راكم شفتوا معايا هما لي سيبال كيكونوا هنا، ومن بعدهم كيجيو لي بيتال، كيجيو فوقهم لي بيتال. دونك حنا كنديروا لي سيبال، من بعدهم كيجيو لي بيتال. لي بيتال هنا عندنا كذلك 4، 1 2 3 4. دونك كنكتبوا بليس 4 بيتال بليس 4 بي. دابا نجيو لي زيتامين. لي زيتامين قلنا هما هادو، هما لو فيلي بليس لونتير، انتبهوا معايا. دونك لي زيتامين هما لو فيلي بليس لونتير، هما هادو، هما هنا ريبريزونطاوها بلا كولور جون. دونك هنا عندي عاود 4 ايتامين، حسبوا معايا 1 2 3 و 4. هما عندي 4 ايتامين. بالنسبه لهذه اللي في لو سونتر هي لو كاربيل. كي فو دير لو كاربيل؟ هي واحد لونفولوب، هي واحد لونفولوب بروتيكتريس كي انفولوب لي زوفيل، كي انفيرم. هي واحد سيتي انفولوب بروتيكتريس، يعني كتحمينا وكتانفيرمينا لي زوفيل، البويضه. لي زوفيل هما البويضات شي لي زونجيوسبرم. دونك هنا عندي ان كاربيل، ها هي ان كاربيل. دونك لا فورميل فلورال نتاع هاد لو دياغرام فلورال، راه بارفوا كيعطيوكم، اما كيعطيوكم هكا دياغرام كيقول لك خرجوا لي لا فورميل فلورال، ولا بارفوا من لا فورميل فلورال كنديروا لو دياغرام فلورال. دونك انتبهوا معايا، فهموا هذا مزيان. دابا ان شاء الله راني غادي ندير معكم واحد ليكزامان اللي فيه هادشي نخدموه ان شاء الله. دونك هنا هذا هي لا فورميل فلورال، دونك سهله ماشي شي حاجه صعيبه. دونك هنا هاد لو دياغرام فلورال، لا فورميل فلورال ديالو هي 4 سيبال بليس 4 بيتال. هكا حسبوها نيشانه من هنا سهله. دونك بليس 4 ايتامين، هادو سون با سودي، حيت بارفو كيكونوا سودي، كيكونوا لاصقين لي بيتال مع لي سيبال بيناتهم، لي بيتال بيناتهم. دونك هنا بليس عندي 4 سيبال 4 بيتال 4 ايتامين ان كاربيل. قلت لكم لا كاربيل هي واحد لونفولوب اللي يعني une enveloppe qui protège les ovules chez les angiospermes. دونك هنا بالنسبه لي زيتامين، قلنا لي زيتامين هما لونتير بليس لو فيلي. يعني حنا من جينا درنا واحد المقطع، او نيفو دو لونتير، ها واش تلقينا. دونك لقينا هنا هاد لونتير il renferme، يعني هو كيحتوي ولا il se compose des sacs polliniques. هما هادو لي ساك بولينيك. هاد لي ساك بولينيك واش فيهم؟ ها هما، انتبهوا معايا، هاد الدائره الكبيره كلها هي لو ساك بولينيك. هاد لو ساك بولينيك فيه هاد اللي داخل، هاد النقيطات اللي كتشوفوهم لداخل هما لي غران دو بولن. وهاد لي ساك بولينيك هما اللي كيكون فيهم الا بغيت واش تا كيكون فيهم، هما كيكونوا فيهم لي سيليل مير اللي ابخي مايوز كيعطيونا لي غران دو بولن. وهادوك لي غران دو بولن هما اللي كيعطيونا، هما اللي ابخي جيرميناسيون يعني كيعطيونا، هما اللي كيغونفيرميونا لي غاميت مال اللي كي فون بارتيسيبي ابخي à la fécondation. بالنسبه لا فيكونداسيون شي لي فيجيتو، حنا كنعرفوا بان لي فيجيتو ils sont fixes, ils vivent fixés يعني في sur le sol. بالنسبه للحيوانات نو. بالنسبه لي زانيمو يعني لا فيكونداسيون يعني لاكوبلومون entre le mâle et la femelle هو اللي كيعطينا لا فيكونداسيون. ابري دي زيتاب كتعطينا لا فيكونداسيون. بالنسبه لي فيجيتو اللي هما qui sont des individus fixes. Donc la pollinisation يعني الأبر comment s'effectue هاد la pollinisation، إما بالرياح إما par les insectes، لأن خص شي حاجة اللي تنقل لي غران دو بولان تجيبو لنا لو ستيغمات. دونك comment ça se fait؟ دونك إما بالرياح إما بلي انسكت. دونك بالنسبة بالنسبة لي فلور هرمافروديت،
اللي كيكونوا فيهم يعني قلنا كي بورت لي دو كي بورت لي زورغان ريبرودكتور مال اي فيميل. هنايا كنهضروا على لوطوبولينيزاسيون، يعني غير الغران دو بولان دو لا ميم فلور كتم لا بولينيزاسيون. دونك كينتقل الغران دو بولان من لي زونتير فيغ لو ستيغمات، يعني دو لا ميم فلور. بارفوا مي كتكون لا فلور انيسيكسويي، يعني اما il porte les organes reproducteurs soit mâle soit femelle. هنا كنهضروا كروازي، هنا كنهضروا على لا بولينيزاسيون كروازي. وشكرا والله ولي التوفيق. ولا ما فهمتوش شي حاجه مهم اكتبوها لي في التعليقات. مرحبا وشكرا.